انا دلوقتي في دي قناه تي تايم وذ ديركون، ورجعت لكم فيديو جديد. الفيديو ده هتكلم فيه عن المسلسلات والافلام والانمي اللي اتفرجت عليهم في شهر يناير. في شهر يناير شفت 2 انمي وفيلمين و 3 مسلسلات، فانا اتفرجت على حاجات كتيره خلال الشهر ده. وهبدا اول حاجه بالاتنين انمي. اول انمي شفته هو انمي انجل بيتس. انجل بيتس ده انمي قصير حوالي 13 حلقه او 14 حلقه، مش متاكده. هسيب لينكات، بالمناسبة هسيب لينكات الحاجات التريلرز كلها صفحاتهم على ويكيبيديا او غيره في الديسكريبشن بوكس عشان عاوزين تعرفوا عنها معلومات اكتر. انجل بيتس ده انمي حلو جدا جدا جدا. بيتكلم عن ولد بيموت وبيصحى يلاقي نفسه في الحياة الأخرى، بس عنده فقد الذاكرة، فهو مش فاكر هو مات ازاي وازاي بقى وصل للمكان ده. بيلاقي نفسه في وسط بيئة مدرسة فيها طلبة كتير في أعمار، معظمهم في عمر الثانوي. كل دول ناس ماتوا، ودي أرواحهم، وهم في المكان ده ما انتقلوش المرحلة اللي بعد كده من الموت، لأن هم ما عندهمش رضا عن حياتهم او ما عندهمش رضا عن الطريقة اللي ماتوا بيها. بيبدأ يتعامل مع الناس دي ويكتشف يكتشف كل واحد فيهم مات ازاي، ويبدأ يحاول يفتكر هو مات ازاي وايه السبب اللي مخليه في وسط الناس دول. ان هو هل ليه ما كانش راضي عن حياته، او ليه مش راضي عن موته والطريقة اللي مات بيها. الانمي مؤثر جدا رغم انه قصير قوي، بس انا فعلا عيطت مع كل حلقة. ما تشوفوهوش لو انتم مش مستعدين تعيطوا، بس من احلى الانميات اللي شفتها. الانمي اللي شفته بعد كده هو هاتاراكو ماوساما. وده برضو انمي قصير، لكن رغم ان المانجا بتاعته مستمرة حتى الان وليه لايت نوفلز، بس انا نفسي فعلا ان الانمي ده يتعمل له سيزون تاني، لكن حتى الان مفيش له غير سيزون واحد وسيزون قصير كمان. الانمي ده بيتكلم عن ماوساما. ده المفروض في بعد اخر هو عبارة عن الشيطان او ملك الشياطين، بس وكان في وسط معركة مع البطلة اللي بتحاول تحمي الناس منه. في وسط المعركة بيفتح بيفتح بوابة بتنقله للأرض، وبالذات بتنقله لليابان. فبيتنقل لليابان هو والمساعد بتاعه، وبطريقة ما البطلة كمان بتتنقل. وفجأة بنشوفهم اتحولوا من الشرير والبطلة اللي بيواجهوا بعض لمجرد اتنين. واحد هو بيشتغل في مطعم همبرجر، هي بتشتغل في مركز اتصالات او مركز خدمة عملاء تقريبا. وبنشوف في يومياتهم وانهم ازاي في مرحلة ما فجأة بينسوا ان هما كانوا الشرير والبطل اللي بيواجهوا بعض. طبعا في احداث تانية كتيرة، بس انا طبعا مش عايزة احرق حاجة. بس من الانميات اللي استمتعت بيها جدا وزعلت فعلا ان هو بالقصر ده وان هو ما كملش بعد كده. ارشحها لكم جدا. بعد كده المسلسلات اللي شفتها، اول مسلسل شفته هو مسلسل دارك، وده مسلسل الماني من انتاج نتفليكس. اقدر اشرحه ببساطه ان هو نسخه مظلمه شويه ونسخه مرعبه ومعقده. بلاش مرعبه، معقده اكتر من مسلسل سترينجر ثينجز. يعني لو عجبكم سترينجر ثينجز اعتقد ان دارك هيعجبكم جدا. ده اعتقد ان هو من احلى المسلسلات اللي شفتها. مسلسل عميق قوي، في افكار كتيره، بيتكلم عن السفر عبر الزمن والتنقل، بيطرح نظريات اينشتاين. بتدور احداثه في مدينه المانيه صغيره شبيهه شويه في المدينه اللي في مسلسل سترينجر ثينجز. وبيبدا الاحداث باختفاء ولد، وفجاه بنشوف ان ازاي المدينه كلها بتنجذب لحدث خارق للطبيعه. انصحكم ان انتم لانهم زي سترينجر ثينجز الشخصيات الاساسيه معروفه نوعا ما او سهل تتبعها، لكن هنا الشخصيات الاساسيه كتيره، العائلات كلها مهمه. فلو انتم مش هتعرفوا تتابعوا قوي، هو الصراحه مسلسل بيسهل موضوع المتابعه ده على الناس شويه بمرور الحلقات. لو مش هتعرفوا تتابعوا قوي، خلوا معاكم ورقه وقلم واكتبوا كل شخصيه واكتبوا ايه علاقتها بالشخصيات التانية عشان تعرفوا تتابعوا اكتر. المسلسل بيبدأ بطريقة، وفي وسط المسلسل الحلقة الخامسة الأحداث بتشد جدا. من أحلى المسلسلات اللي شفتها فعلا، وأرشحه لكم. وهو المفروض مسلسل مستمر، فالمفروض السيزون التاني بتاعه هينزل السنة دي أو السنة الجاية، مش متأكدة. المسلسل اللي شفته بعد كده، شفت الموسم الرابع والجديد اللي لسه نازل من بلاك ميرور. أقدر أقول إن ده تقريبا
الموسم الاقل تفضيلا بالنسبه لي من كل مواسم بلاك ميرور. انا استمتعت بيه، بس حسيت ان هم خايفين ان هم يخلوه مظلم او ان هم يخلوه مرعب زي المواسم اللي قبل كده. حسيت ان هم بيتراجعوا مع كل نهايه حلقه، ان هم ياخدوا المنحنى المظلم اللي انا اتعودت منهم، كانهم مش عايزين يزعلوا الناس مثلا. المسلسل اللي ما يعرفوش، ده مسلسل كل حلقه فيه مستقله بذاتها، بقصتها بشخصياتها، كلها بتتحدث عن الآثار السلبية بشكل مرعب للتكنولوجيا في حياتنا. ايه التكنولوجيا ممكن تدفعنا نعمله أو تخلينا نعمله، أو أثارها السلبية على حياتنا بشكل عام بطريقة أو بأخرى. المواسم اللي قبل كده، ال3 مواسم اللي قبل كده، الموسمين الأولانيين بتوع BBC اللي هم البريطانيين، والموسم الثالث بتاع نتفليكس بعد ما نتفليكس خدته، بالنسبة لي كانوا أحسن من الموسم ده. لكن ده ما يمنعش أنا استمتعت برضه بالموسم ده جدا، يظل واحد من مسلسلاتي المفضلة. المسلسل اللي شفته بعد كده هو ديرك جنتليز هوليستيك ديتكتيف ايجنسي. ده مسلسل انا زعلانه جدا جدا ان هو ما كملش. هو عباره عن مسلسل من موسمين بس، وانتاج مشترك ما بين BBC ونتفليكس. BBC قررت انها توقفه، فحتى الان مش عارفين نتفليكس هيكملوا لوحدهم ولا لا. بس ده مسلسل مقتبس من كتب بتاعه دوغلاس ادمز، اللي هو الناس ما تعرفوش، اللي هو مشهور اكتر ب كتاب هيتشهايكرز جايد تو ذا جالاكسي. دي سلسلة كتب تانية دي اسمها ديرك جنتلي، بتتكلم عن بطلنا ديرك جنتلي وطريقته في حل الجرائم. هو عبارة عن محقق او بيسمي نفسه محقق، والجرائم بتتحل معاه بطريقة مثيرة للاهتمام اوي. واحد من الابطال إلايجا وود، اعتقد ده من اول حاجة شدتني قبل ما اعرف اي حاجة. إلايجا وود اللي هو كان بطل لورد اوف ذا رينجز، كان عامل دور فرودو. الصراحة المسلسل ده كل حاجة فيه تحفة، الشخصيات تحفة، طريقة التمثيل تحفة. ديرك جنتلي ذات نفسه كشخصية بقى واحدة من شخصياتي المفضلة على الإطلاق من المسلسلات. أرشح لكم جدا حتى لو بتتفرجوا عليه وانتوا عارفين ان هو مش هيكمل بعد كده. والمسلسل الصراحة أحذركم ان هو بينتهي وهو بيمهد لسيزون تالت، فاحنا حتى الآن مش عارفين هيحصل سيزون تالت ده ولا لأ. بس هو الصراحة مسلسل يستحق المشاهدة. بعد كده الافلام اللي شفتها، شفت فيلمين. اول فيلم شفته هو Guardians of the Galaxy 2، الجزء الثاني من سلسله Guardians of the Galaxy. مش محتاجه اتكلم عنه كتير، بسطني جدا وضحكني جدا. مشهد البدايه تحفه، جروت واحد من شخصياتي المفضله، الجرافيكس فيه طبعا تحفه. بس انا اعتقد ان انا كنت داخله الفيلم ده بتفرج عليه عشان اضحك. Guardians of the Galaxy اعتقد انها تبقى افلام او هي افلام مفضله من اليونيفرس بتاع مارفل كله، لمجرد ان هو بتضحك جدا. اعتقد ان الناس بيقولوا لي ان انا كده احب ثور راجناروك، لان راجناروك قريب قوي من اسلوب Guardians of the Galaxy اكتر من اسلوب الافنجرز. كان فيلم ممتع جدا. واخر حاجه اتفرجت عليها هو فيلم Kill Your Darlings، بطولة داني رادكليف. الصراحة الفيلم كان اوكي. هو بيحكي قصة حياة البيت جنريشن، اللي هم كتاب البيت، اللي هم منهم جاك كروك وألين جينزبرج وغيرهم، في فترة دراستهم الجامعية، وازاي شكلوا شكل مختلف من اسلوب الكتابة. انا الصراحة ما بحبش اسلوب كتابتهم اصلا. هم ككتاب بالنسبة لي مش من الكتاب المفضلين. ما اهتمتش قوي يعني مثلا قريت قصيدة هاول بتاعت ألين جينزبرج، حاولت أقرأ On the Road لجاك كروك، بس أسلوب كتابتهم مش أسلوبهم المفضل ليا. أنا شفت الفيلم مجرد إن شدني إن أنا أشوفه من بطولة داني رادكليف، لكن بالنسبة لي ما كانش فيلم ممتع قوي. كان أوكي، لكن ما كنتش مهتمة الصراحة بأسلوب حياة ولا أسلوب كتابة البيت جنريشن عشان أكون مهتمة كفاية إن أنا أحب الفيلم اللي بيتكلم عنه. دي كل الحاجات اللي اتفرجت عليها خلال الشهر ده. في شهر فبراير اعتقد ان انا خطتي عايزة اتفرج على كمية كبيرة من الافلام القصيرة، فاستنوا حصاد شهر فبراير وهتشوفوني بتكلم فيه عن الحاجات دي. هستنى الكومنتات بتاعتكم لو عندكم اي رأي او اي تعليقات على الحاجات اللي انا اتكلمت عنها، هستناها في الكومنتات. وهتلاقوا في الديسكربشن بوكس لينكات لاي حاجة انا اتكلمت عنها ولينكات اكونتات السوشيال ميديا لو عايزين تتواصلوا معايا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، بس في فيديو جديد. باي باي.